مرحبا فيكم، يا رب تكونوا بخير. رمضان مبارك علينا وعليكم ان شاء الله. وصفة اليوم هي رح تكون بطاطا فروج بالفرن. اول شي رح ابلش فيه هو الفروج. عندي هون فروجة كاملة. رح انقع الفروجة لمدة نص ساعة واحطه بالبراد بالمكونات التالية: ليمون مقطع بقشره، قشره بيعطي كتير تزكية وبيسحب منه الزنخة. وعندي هون خل ابيض مع ليمون. رح استخدم اليوم خل ابيض، ما حاستخدم خل التفاح لانه خل التفاح بيعطي طعمه شوي بتطلع غريبة بالدجاج، اما الخل الابيض او خل العنب بيكونوا اطيب الصراحة. رح اخذ الفروجة مثل ما هي، رح اضيف لها شرايح الليمون، بعدين رح اضيف عليها شوية صغيرة من خل التفاح، عفوا خل التفاح شوية صغيرة من الخل الابيض، هيك كافي. بعدين رح اضيف عليها المي، رح اضيف عليها مية زيادة لحتى تغمره. بس تغمر المي رح اجيب اي شي غطيها فيها وغلفها وحطها بالبراد مثل ما قلت لكم لمدة نص ساعة. بعد ما نقعتها لمدة نص ساعة رح اخدها، وفي بعض اجزاء من الدجاجة رح اقطعها. هي مثلا بتكون فيها اول ما تجي كم شغلة لازم تقطيع، بس فكرة اشيل الخيط منه. هلا الدجاجة فيها هذا الجزء اللي من ورا بيكون هذا لازم تقطيع. وفيها اكيد لازم ننظفها، بيكون فيها مثل وبر او شعر او هيك، هذا كمان لازم يتنظف اذا بملقط او بايدكم. بعدها انا رح تبل الدجاجة اكيد، بس شو قبل ما تبلها رح بلش من هون من عند رقبتها او من المكان مفتوحة، اني افتحها افسخ بس شوي عنا الجلد عن الدجاجة نفسها، بس هيك باصبعتي بفرغ عنا الجلد من الظهر من الصدر، هيك حتنفصل عندي بهاي الطريقة، هيك تكون. رح احاول من كذا جهة. كمان اذا دخلت التتبيلة او الصوص عليها تاخدها وتتشربها. لا اوكي، هاي وزعت عادي. رح ارجع من عند الصدر نفس الشي، هيك من هون ارجع افتحها شوي شوي، ما بدي الجلد يتقطع عندي، بدي هيدا شكله حلو. تمام. هلا من بعد ما غسلتها انا رح اقلكم شو هي التتبيله، بس قبل ما اقلكم التتبيله رح نوه على شغله، انه نحن او انا بحتاج زبده نباتيه او حتى سمنه، اللي انتم بتفضلوا. كرمال شو؟ كرمال اني فوت التتبيله لجوا الجلد، يعني جوا تحت الجلد رح احط التتبيله فيها. البهارات هي انا بحتاج فلفل اسود، فلفل ابيض، ملح، بحتاج كمان كزبره، بهار عربي، عصرة ليمون، وفلفلة حمراء. وإذا بيتواجد عندكم مثل هيك اللي بيكون زعتر أخضر منشف، أنا مشتريته فريش ومنشفته. إذا بيتواجد عندكم كمان كتير نكهته طيبة، إذا ما بيتواجد كمان مو مشكلة. وللدجاجة نفسها بحتاج بس 4 فصوص ثوم. انتوا إذا بتحبوا أكتر حطوا أكتر، بتحبوا أقل حطوا أقل، كمان مو مشكلة. للتنكيه أنا شو بدي أحط فيها؟ تنكيه يعني جوات الدجاجة نفسها. عندي هون أنا بصلة صغيرة
هلا جايبت انا حمرا، فيكم تجيبوا حتى البصل الابيض كمان مو مشكله. ورح احط فيها ورق غار، حبوب هيل، شو كمان بقلبها، ورق غار، حبوب هيل، وشرايح ليمون، والبصله. للتتبيله نفسها رح احط انا كل هالمكونات اللي قلت لكم اياها، بس شو زائد معها؟ بشر ليمون. بشر ليمون بيعطيها تنكهه كثير طيبه للتتبيله، وما بيطلع ابدا فيها المرارة. أنا ما أطلع فيها، هي لازم تكون بس القشر، يعني ربع بشر ليمونة، تعطي تنكهة جدا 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 لذيذة لطيفة حتى معها. خلينا نبلش فيها ورح فرجيكم كيف حتبلها. هلا أنا رح أخذ هي السمنة، أو حضيف عليها الثوم. رح أحط عليها الثوم، بسم الله. براتها لازم نحط لها دبس الفلفله ورب البندوره، بس كرمال تعرفوا. رح احط عصره ليمونه، عفوا عصير نص ليمونه فقط، ما بتكفي الدجاجه. رح احط هذا النوع من الزعتر الاخضر قلت لكم عليه، طعمته كتير طيبه بتطلع. بعدها رح اضيف الملح. هلا الملح انا ما عاد احط كميات، يعني انه قديش المقادير، كرمال انتم تحطوا على حق مزاجكم، يعني بس كرمال ما تقيدوا والله بالاشياء اللي انا عم حطها، عفوا ملح وبهار. هذا بهار عربي او بهار مشكل. حطيت فلفل ابيض، رح احط هلا كمان فلفل حمرا خشنه، انا عندي اياها وسط عن تقريبا. ورح احط معاها كمان الفلفل الاسود. رح اضيف هلا كمان برش الليمون، بوزع عندي الوضع، رح احطها كلها. بعدها رح احركها كلها مع بعضها منيح. انا حطيت هون تقريبا معلقتين كبار كزبره اللي عندي، رح احطها تحت الدجاج. هلا ليش انا حطيت هون زبده؟ كرمال تعلق جواتها ما تطلع معي تتبيله، وكرمال تضل جواتها طريه. اخذت انا معلقه كبيره من دبس الفلفله، ونص معلقه كبيره من دبس البندوره، رح اخلطهم كتير منيح مع تتبيله. رح بلشوا اني ادهنها لتتبيله وشربها منها. رح ارجع احط لكم المقادير بصندوق الوصف. تمام. هلا انا مثل ما قلت لكم في شيء بدي افرجيكم اياه. هلا هي بتجي هذا المسمار هيك، المسمار هو خاص للدجاج او للحوم. هلا انا حطيت تتبيله، شو رح اعمل؟ رح اجيبها هي نفسها، بصير اني اقطع الدجاجه هيك، هالطعنت ابدا ما حتبين معها، يعني ما حتطلع لكم شكل كتير بشع بقلبها، بالعكس. بعد ما قطعنا عدة طعنات، الكمية الباقية يعني عندي هون من التتبيلة رح ارجع ودلكها فيها للدجاجة. شو رح اعمل؟
رح احط بقى هلا المنكهات او المزكيات من جواتها. من هون رح ادخل الليمون، شرايح الليمون اللي انا اصلا حاطته جواتها، وراح ادخل كمان ورق الغار او ورق اللوري، جهاز جواتها. رح اتركها ترتاح تقريبا لمدة ساعتين. بس قبل ما اتركها ترتاح لمدة ساعتين شو رح اعمل؟ عندي هون انا الكيس الحراري. الكيس الحراري رح احطه فيها واترك الدجاجة يعني تتخمر فيه افضل، وبيكون هيك التتبيلة كلها بس ضغط عليها. سكروا قبل ما اسكر الكيس رح احط عليها زيت زيتون شوي من جوا، بس شوي صغيرة ما حكتر. هلا رح فضي من الهواء وسكرها فيها بقى. لما هلا هي تبقى بالبراد رح اجهز انا تتبيلة البطاطا، ورح فرجيكم كمية البطاطا قديش وكيف رح اقطعها. طعم يا جماعة الكرت عندي فصل. انا كنت عم فرجيكم الطريقة كيف كنت عم بقطعها. عم قطعتها بهذا الشكل اللي بتكون هي ولا رفيعة ولا قليلة، بالوسط تقريبا. وكنت عم بقول كمان انه في بعض العالم بتحبها بشكل دائري. هلا الشكل الدائري رح شو نعمل، بس ما حناخده رفيع او سميك، حتى ارق من الوسط بشوي، يعني تكون هيك تقريبا، لانه بتطول شوي بالشوي او بتطول لتستوي هذاك الوقت. هلا انا عم بعمل هاي الطريقه بس كرمال افرجيكم شو النوعيه. بس انا اللي بالعاده اللي بحب اعملها اني اخذها واقطعها بشكل طولي بهي الطريقه، بتستوي بسرعه واسهل من الاكل. لانه هون عندي مثلا بطاطا انا شكلهم كبير مو صغار مثلا لحتى اني اقدر اعملها بشكل دائري. الشكل الدائري دائما بيعطي شكل كبير، ومثل ما قلت لكم بيطول ليستوي، وشوي بالصينيه بيكون شكله يعني مو لطيف مثل مثلا الطوال. انا بس عم بعطيكم افكار فيكم حتى تعملوها باي طريقه انتم بتحبوها. انا هون التتبيله جهزتها. حطيت تتبيله دوبل عن العاده. مثلا الفروجه انا حطيت لها معلقه كبيره من دبس الفلفله، حطيت هون معلقه كبيره ونص، وحطيت معلقه كبيره دبس بندوره، حطيت الكزبره 3 معالق بدل معلقتين، والثوم بدل 3 فصوص حطيت تقريبا شي 6 فصوص، وحطيت معهم زيت زيتون. يعني تقريبا كل شي دبلته الا الملح. هون انتو بتشوفوا قد ايه كميه الملح اللي بتحبوها. هلا مثلا انا دجاجه كترت لها شويه ملح، فهون مقلل انا الملح، حطيت لها هون بس تقريبا نص معلقه كبيره لانه بتكفي. رح كمل البطاطات ارجع لكم. انا خلصت تقطيع البطاطا، هيك صار عندي جاهزه. لا ترتعبوا من الكميه انه هي مبينه كبيره، لا هي بتطعمي تقريبا من شخصين لثلاثه مع الدجاجه، يعني تقريبا هيك شيء. هلا كميه البطاطا نحن لما بنشويها حتخف وتدبل، يعني ما حتبقى مثل ما هي، انه حتفرز المي اللي جواتها وهيك. هلا الطريقه اللي انا عم بستخدمها هي طريقه ماما الله يحفظنا اياها ويطول بعمرها. هي علمتني اياها، بتعملها دائما بهاي الطريقه، فانا كثير بحب طعمتها. رح اغلفها هذا البطاطا واتركها تتخمر منيح لبين ما انا اسوي الدجاجه وهيك. هلا البطاطا بالفرن بدها تقريبا من فوق ومن تحت حمايه. رح امي الفرن قبل ما اشتغل فيه، قبل ما احط الدجاج والبطاطا تقريبا شي قبل بربع ساعه على اعلى درجه حراره من فوق ومن تحت. وراح احط الصينيه اللي فيها البطاطا والدجاجه كمان بالنص، رح اتركه لمده ساعه. بعد ساعه هلا رح اكون مغلفتها بسلوفان.
بعد ساعة من تغليفها راح فك عنا السلوفانة، وراح طلع الدجاجة من الكيس الحراري وحطها تنشوى تقريبا لمدة 30 دقيقة من فوق. بس هداك الوقت راح شغل بس الفرن من الجهة اللي فوق، وخليها تنشوى على مثل ما قلت لكم درجة الحرارة هي نفسها. وقبل ما اخليها تنشوى راح احط فوقها سمنة او زبدة اللي انتم بتفضلوه مثل ما قلت لكم قبل. راح فرجيكم على الخطوات بس عم نوه عليكم كرمال تعرفوا هالشغلة. بعد ما وريتي وقت الدجاجة تخمرت فيها وحتى البطاطا كمان، راح احط الدجاجة مثل ما هي بالصينية هيك. هاي صينية الفرن، انا حميت الفرن على 250 فهرنهايت ومن فوق ومن تحت. مثل ما قلت لكم راح اتركها ساعة كاملة تنشوى هي والبطاطا. انا اول شي راح اغطيهم بالسلوفان مثل ما هلا، وبعد ساعة كاملة راح اشيل عنهم السلوفان، راح اتركهم تقريبا 30 دقيقة لحتى ينشووا، وراح اطلع الدجاجة من قلب الكيس الحراري، وكمان راح اخليها تنشوى بنفس الوقت اللي عم تنشوى فيها البطاطا. راح احط هلا البطاطا حوالين الدجاجة بهي الطريقة. لما اغطيها بالسلوفان راح احط عليها قطع سمنة كرمال عندي رح تبقى فترة طويلة بقلب الفرن وبتشي لحتى ما رح تحرق الأرضية. هلا هي حتذوب هلا. حتى النكهة كمان حتطلع طيبة.
هي بعد ما مرت ساعة وانا حاطة بالفرن. بسم الله. راح افتح عليها الدجاجة. هاخد هيك شوي منها عليها. ما شاء الله الريحة بتجنن، ريحتها جدا لذيذة. هلا رح اتركها مثل ما قلت لكم نص ساعة تنشوي هي والبطاطا، او حتى ممكن 20 دقيقة، لانه هون عندي البطاطا مستوية خالصة. شوفوا شلون شكلها.